شارك محرك البحث جوجل مملكه البحرين احتفالاتها باعيادها الوطنيه احياء لذكرى قيام الدوله البحرينيه الحديثه في عهد المؤسس احمد الفاتح كدوله عربيه مسلمه عام 1783 ميلاديه وذكرى تولي حضره صاحب الجلاله الملك المفدى ايده الله ورعاه مقاليد الحكم. ووضع محرك البحث العالمي الشهير صوره لعلم مملكه البحرين على الشعار الرسمي له كما تزينت عباره جوجل باللونين الاحمر والابيض اللونين المكونين لعلم مملكه البحرين